صدق الله العظيم. صباح الخير. صباح الخير يا حبيبتي، ازيك؟ ايه ده؟ مالك يا قلبي؟ صاحي وشك مخصوف كده ليه؟ مفيش، أنا حلمت حلم كده وكنت صاحي بفكر فيه وعطشت قلت أشرب مية. أنا مش هقول لك احكي لي، بس أنت عارف أنا كل يوم بعد ما أصلي الفجر بقعد أدعي لربنا وبدعي لك انت وكل زمايلك، وبقول لربنا يا رب ابني بين ايديك، حافظ عليه، ماليش غيره، ردهولي من كل شر واحميه وهديلي الخير ورجعهولي سالم غانم، ما توجعش قلبي عليه يا رب يا رب. واوعي تبطلي دعاء يا زوزو، اوعي. إذا كان ربنا بينجيني ولا بيرجعني تاني البيت فده عشان دعائك مش عشان أي حاجة تانية. لو كان في حاجة قلقك يا حبيبي ادعي ربنا، الدعاء بيرد القدر.